كل وحده تاخذ مثل لون ملابسها، تمام؟ انت تاخذين ابيض وانت تاخذين اسود وانت تاخذين احمر. يلا go، روحوا. ها، وشو؟ ايوه، اي هذا ابيض. okay، يلا خذي. وين ريما؟ لحظه، هذا بني، هذا مو احمر. هذا ترجعينه. لا، بني، خذي احمر نفس ذولي. هذا شلون؟ ابيض. ايوه، اي هذا ابيض، إيه. تمام، يبوها ابيض، خلاص خذي. ايوه، اي هذا احمر، تمام. فرح بلشت، ما في شيء اسود. وريني اللي خذيتي. دبس رمان وبطاط. ما ادري ايش اخذ. يلا امسكي. اخذ الشطه. اسمعي فرح، اسمع اسمع، في اشياء اسود لونها. نسمع، انا قلت وش الغالي؟ ها، اي ابيض. انت ما شاء الله كل شيء ابيض. فرح، اسمع اسمع، خلينا نشوف لك شيء لونه اسود. صبر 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 صبر. زيتون اسود. لا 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 لا. امسك زيتون، زيتون اسود حلو. لا لا، ما بي ما بي. هذا اسود، اسود، هذا اسود. اي هذا اسود، يلا. لقينا شيء فرح لنا اسود. شوف، طبعا هذا فيه نفاش في شارع. هذا اسود، يلا امسكي. لا، ما لبس الازرق، لبس اسود بس. هذا. وين؟ اوه، جابت لك ريما. كفو. فزعت لك. هذا لا، هذا لونه ابيض هذا. هذا فيه احمر سحت. مو احمر، هذا لونه عنابي. لا، هذا. لا، عنابي، لا. ما يصير. فرح، هذه. هذه. هي شوف. اي هذا عادي ابيض بوه عادي. okay، خذي ابيض. هو برتقالي ووردي. اي بس بوه ابيض هو، عادي عادي. لا والله. خذت هذا. وين الاحمر؟ هذا ابيض، هذا مو احمر. الله. تعال فرح، وشو هذا؟ هذا ازرق، رجعية، ما تاخذين. لا، ما ازرق، شوف. لا لا لا، ازرق ازرق، لا، رجعية. بس من داخل. لا، ايوه، هي هذا احمر، تمام، خذي. ها، وشو هذا؟ هذا ابيض. هذا اي بوه ابيض، هنا كتابه بيض، اي عادي خذي. هنا. ايوه هنا تمام، اي خذي. هذا احمر هذا، لا، رجعية رجعية. بس شوف، الحين افتح لك من داخل اسود. لا، احمر، وهذا ابو احمر، رجعية رجعية، احمر. بوه، بس انه هو لونه. لا لا، احمر. لا. لا. ما في، ما بوه ابيض. ها، تبين هذا؟ اي ابيض. اي. هذا احمر. لا لا لا، اصبر اصبر، اشوف. الا بوه خطوط بيض هنا، الا بوه خطوط بيض، يلا خذي. وهذا ثاني. هذا شوف. لا. الا في هنا ابيض بعد، اي في هنا ابيض. وهذا. هذا وش هذا، تبينه؟ اي. اي بس هذا ابوه ابيض، انت لازم احمر يا ريما. لا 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 لا، لا، غش ما نبي، الغش ما يصير، يلا. مش وين تقول ابوه احمر؟ وين ايهن؟ مش وين؟ اي بس بوها احمر مع ابيض الوان ما يصير. لا، انت خذي اسود وهي تاخذ احمر. زي شمه، شمه شوفوا ما نغش، انا وشمه ما نغش. بسرعة شمه، شوفي وين اللي تبينه، بسرعة بسرعة. هذا ابيض. اي هذا، اي بعد هذا ابيض، اي عادي. تبين هذا شمه عادي. ها، وشو؟ ما يصير تاخذونه. ليه طيب؟ لا. ما ناخذ حنا، انا قلت له هذا لا، قلت له خذ الابيض هذا، شايفين؟ لا، هذا مو ابيض، هذا ابيض وهذا ايه تو انت بي صح، الا ابوها الوان ثانية، ايه معليش معليش. ايوه اي هذا اسود، خذي يلا عادي. ريما حشرت شمه، وشو؟ ليش ما تاخذ لون اصفر؟ وين الاصفر؟ هذا مو اصفر. اشوفه شمه، تعال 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 شمه. لا غش، ما نبي غش. اصفر حسبه ابيض، ايه معليش معليش، خلاص يرجع، امسكي. يلا شمه، رجعي رجعي روحي. وش هو الماء هذا؟ جايبت لي ماء. قزاز غريب. ماء قزاز لونه ازرق بعدين مو اسود، لا رجعي. لا فرح، انت تدري الغازات ما تشربينهن صح؟ البيبسي بس اسود، انت قلت اي شيء اسود. اي شيء اسود، بس بيبسي ممنوع، غازات ما تشربين تدرين. لا، ما يصير. لا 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 لا، رجعي، غازات ممنوع. ها؟ وانا باخذ هذا. وريني لونه. وريني. لا انت احمر، هذا مو احمر. لا، غش عادي، ممنوع. حبيبي. شمه يقولون انت غشاشه، غشيتي؟ لا، شوف كله ابيض. مو غشاشه. وين؟ ها؟ كله ابيض. كله ابيض صحيح، لا كله ابيض. ظلمنات يا شمه، ظلمنات. خلينا نشوف هذا وش لونه؟ اي هذا ابيض بابيض، اي كله. ها، هي الا ابيض، اي ابيض، اي لا كله ابيض هذا. اوه اي هذا حلو، هذا نفس لون احمر. يلا ها، وشو هذا بعد؟ هذا ابيض مي. مي، اي بسم الله، اي مي ابيض. يلا المي ابيض حلو، خذي. هذول اتفقوا ان ضدنا، هذول ما يصير. وش ما اخذ انت؟ ناخذ هذا، انت قلت خذ اي شيء، هي تاخذ احمر وانا اخذ اسود. وانت وش خذيتي بعد؟ وانا اخذت بلاي. ها يعني معاند، يعندونا يا شمع، يعندونا. لا لا غش، لا لا لا. بعد خذتها. وين الاسود؟ غيبي غيبي. لا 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 لا، غش غش. يلا يلا يلا، سريع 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 سريع.